أهلا وسهلا ومرحبا بكم متابعي قناة لنستفيد معا في فيديو جديد. دراسة استمرت نحو 70 عاما تكشف أهم أسباب السعادة. تشغل فكرة الوصول إلى السعادة الحقيقية والبحث عن السعادة جزءا كبيرا من التفكير الكثير منا، فمن منا لا يريد أن يكون سعيدا؟ وعلى الرغم من وجود اختلاف في الآراء حول كيفية تحقيقها، حيث يراها البعض أنها تتحقق بالحصول على المزيد من المال، يراها الآخرون في الرضا بما يملكه الفرد، بينما يذهب الآخرون إلى فكرة امتلاك هدف في الحياة وتحقيقه. يظل تحديد العوامل التي تساعد على الوصول إلى السعادة محل الدراسة، ليكشف لنا بحث جديد عاملا لم يسلط عليه الضوء كثيرا من قبل رغم فعاليته في تحقيق السعادة الفرد في الحياة. لما كانت الإجابة عن السؤال ما الذي يجعلك سعيدا مختلفة من شخص إلى آخر، وكذلك الإجابات المختصين حول أسئلة مثل كيف يكون الفرد سعيدا في عمله، أو كيف يكون الفرد سعيدا في الحياة، عكف الباحثون من جامعة هارفارد على دراسة العوامل التي يمكن أن تجلب السعادة الحقيقية للإنسان في دراسة استمرت نحو 70 عاما. وتوصلت الدراسة إلى نتائج ملهمة مفادها أن امتلاك الفرد لعلاقات قوية وأكثر دفئا مع الآخرين والحفاظ عليها لها النصيب الأكبر في جلب السعادة الحقيقية للإنسان مقارنة بالعوامل الأخرى الأكثر شيوعا. كيف تكون سعيدا في حياتك؟ يشير الطبيب النفسي والمدير الحالي لمشروع هارفارد الذي استمر نحو 7 عقود لبحث ما يمكن أن يجلب السعادة الحقيقية للإنسان، روبرت وايدنر، إلى وجود عاملين رئيسيين يحققان سعادتنا وإمكانية عيشنا حياة مزدهرة، وهما: أولا، الاهتمام بالصحة بممارسة الرياضة والتوقف عن التدخين والحفاظ على الوزن الصحي وغيرها من العوامل التي تحسن من صحة البدنية للفرد، حيث يأتي ذلك بثماره في العيش لفترة أطول وبصحة جيدة، وهذا يغذي سعادة الفرد. العامل الثاني، الاهتمام بجودة العلاقات، حيث ينعم الأشخاص الذين يحافظون على علاقات أكثر دفئا بصحة أفضل ويعيشون لفترة أطول، كما لو أن هذه العلاقات تنفذ داخل الجسد لتبقيه بحالة جيدة. وكان العامل الثاني ملهما للباحثين، حيث ارتبطت جودة العلاقات وقوتها بطول عمر الأفراد وسعادتهم بدرجة أكبر من غيرها من العوامل التي كانت محل الدراسة، مثل المال والمكانة الاجتماعية والذكاء والاهتمام باللياقة البدنية. كيف تؤثر جودة العلاقات العمل في صحة الفرد وسعادته؟ تعد الوحدة مصدرا للضغوط يؤثر في حياة الأفراد سلبا، فعندما يكون الفرد وحده يكون أكثر عرضة للشعور بالخطر، ما يحفز لديه استجابة الكر والفر، بينما عندما يكون وسط مجموعة يشعر بالانتماء إليها وتكون بينه وبين الآخرين علاقات جيدة، يشعر الجسم هنا بالراحة وتنخفض معدلات وهرمونات التوتر بحسب وايدنر. وكما يعد تكوين علاقات قوية أمرا مهما في الحياة الشخصية، يظهر دوره البارز في الحياة العملية أيضا، على الرغم من اعتقاد البعض أن العلاقات بين الأفراد العمل غير مهمة. في هذا السياق تشير الرائدة والمستشارة في مجال تطوير مكان العمل والتنمية البشرية آنا ماريمان في مقالها إلى أهمية تكوين علاقات قوية وامتلاك أصدقاء مقربين في العمل لدورهما القوي في تعزيز سعادة الفرد وزيادة إنتاجيته. وتوضح أننا نعيش ونعمل في عصر نتوقع فيه أن تكون الوظيفة أكثر من مجرد راتب، ويبحث العديد عن شركات وبيئات العمل لديها ثقافات تشمل مشاعر الثقة والانتماء والاندماج، لأننا نقضي ساعات في العمل أكثر مما نقضيه في المنزل،
فمن الطبيعي أن نرغب في بناء علاقات مع أعضاء فريقنا رغبة منا في الشعور بأن العمل يستحق العناء، وأن وجود المقربين والأفراد الموثوق بهم سيساعد على تعزيز هذا الشعور. وفي ظل غياب هذه العوامل يمكن أن يبدو العمل مصدرا للعزلة والوحدة. وتشير مان إلى قوة تأثير خلق العلاقات القوية مع زملاء العمل في نشوء الرضا الوظيفي والسعادة. بالإضافة إلى ذلك تساعد صداقات العمل على زيادة الإنتاجية والمشاركة، حيث وجد ارتباط ملموس بين وجود صديق مقرب في العمل ومقدار الجهد الذي يبذله الموظفون في عملهم وشعورهم بالاندماج. على سبيل المثال، تشعر النساء التي لديهن صديقة مفضلة أو مقربة في العمل باندماج بدرجة أكبر من اللاتي ليس لديهن أصدقاء مقربون بنسبة 63% و29% على التوالي. وفي حالة غياب علاقات قوية في بيئة العمل قد نستخدم مواهبنا وقوتنا كل يوم، لكننا على الأرجح لا نشعر بالحيوية أو الحافز الكامل لفقدان شعورنا بالانتماء في المقام الأول. ذلك لأن شعورنا بالانتماء إلى أعضاء الفريق يدفعنا لاتخاذ قرارات إيجابية تفيد الشركة قد لا نفكر فيها إذا لم تكن لدينا علاقات قوية مع زملاء العمل. 5 استراتيجيات لتكوين علاقات قوية. في مقالها حول استراتيجيات الفعالة لتكوين علاقات قوية، تشير الأستاذة في علم النفس الاجتماعي بكلية هارفي مود الأمريكية ديبرا ماشيك إلى أن العلاقات الاجتماعية تخضع لما يسميه علماء الاجتماع الأعراف المجتمعية، والتي نقدم فيها مزايا للآخرين لدعم رفاهيتهم وليس لكسب منافع تعويضية لأنفسنا. كذلك نحن ننشئ هذه العلاقات ونسعى إلى تتمينها ليس لأننا مضطرون لذلك أو لأننا مدينون للطرف الآخر بشيء ما، ولكن لأننا نرى فرصة الإسهام بشكل إيجابي في عالم الشخص الآخر. فكيف يمكن لنا تكوين علاقات أفضل التي ستساعدنا على الشعور بالمزيد من الترابط والدعم والرضا؟ توضح ماشيك إن الأمر يبدأ بالبحث عن الطرائق الصغيرة لإضافة القليل من الضوء على العوالم الآخرين، وفعل ذلك دون السعي إلى الحصول على المقابل. كذلك يعزز السلوك الحميم الثقة والمشاعر الإيجابية والشعور بالانتماء والقبول. فيما يلي 5 استراتيجيات لخلق هذه العلاقات القوية التي تقدمها مؤسسة شفاء الأسرة والمجتمع سوزانا ووبونغ كالفيرت. أولا، السعي إلى فهم الطرف الآخر. أولا، تعد مهارة الاستماع مهمة في تكوين العلاقات، ويجب تطويرها إذا كنت ترغب في تعزيز علاقات صحية. يتطلب الاستماع الفعال إلى التركيز، ومن المهم أيضا تجنب وضع الافتراضات أو التسرع في إصلاح الأشياء أو الهروب سواء جسديا أو عاطفيا من المواقف الصعبة. ثانيا، إظهار الاهتمام والتفاهم. لا يكون إظهار الاهتمام والتفاهم من خلال اللغة المنطوقة فقط، مثل نعم أفهم ما تمر به، فلغة الجسد لها دور مهم في ذلك، ويمكن إظهار الاهتمام من خلال الاتصال بالعين والإيماء بالرأس، فهي أشياء مهمة لإثبات أنك تستمع جيدا إلى حديث الطرف الآخر. ثالثا، ممارسة التعاطف. في الكثير من الأحيان قد لا يشارك المتحدث مشاعره، لذلك يمكنك أن تتخيل كيف يمكن أن يشعر به وما يحتاج إليه لدعمه بالطريقة الصحيحة. فمن المهم عند إبداء التعاطف تجنب الخلط بين مشاعرك ومشاعر الطرف الآخر. رابعا، عرض الدعم. من المفيد أيضا بعد الاستماع إلى الطرف الآخر وإظهار الاهتمام بما يقوله وما يمر به التأكد من أنه قال كل ما يريد وأنك سمعته بالشكل الصحيح، باستخدام مثل هل هناك أي شيء آخر تريد أن تخبرني به؟ أو هل فهمت ذلك بالشكل الصحيح؟ للتأكد من أنك فسرت ما قاله بدقة،
فإظهار الدعم يساعد كثيرا على بناء المزيد من الثقة. خامسا، المعاملة بالمثل والالتزام. تتمتع العلاقات الناجحة بالتوازن بين الأخذ والعطاء، حيث يسهم فيها الطرفان من مناطق القوة كل منهما مع الاهتمام أيضا. وأخيرا، إذا كان الوصول إلى السعادة الحقيقية يبدأ بعلاقات قوية مع الآخرين، يجدر بنا إعطاؤها الكثير من اهتمامنا كي ننعم بالسعادة في حياتنا الشخصية والعملية، ونطلق العنان لطاقتنا بدلا من إبقائها مقيدة لشعورنا بعدم الراحة أو الانتماء إلى مكان العمل الذي نعيش فيه ونعمل فيه. رجاء ادعموا مجهوداتنا بالاشتراك وتفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديد، ومشاركة الفيديو مع الأصدقاء. دمتم بأمان الله وحفظه. شكرا لكم، إلى اللقاء.